وازيكم يا حبايبي عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. معاكم نجلاء يوسف، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب كتير كتير وفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد من اللي بنعمله بإذن الله مع بعض، وان شاء الله اللي بعمله ينول اعجابكم. النهاردة هنعمل مع بعض شكال. يلا بينا نشوف الخطوات والطريقة مع بعض هنعمله ازاي. النهاردة هنعمل مع بعض الشكال ده أكلة بحرية جميلة جدا في منتهى الجمال. النهاردة هتشوفوها معايا لأول مرة. هنعملها بطريقة جميلة وتتبيلتها جميلة جدا للناس اللي هيعرفوا الشكال يعملوها بنفس الطريقة اللي أنا هشتغل بيها النهاردة. وده فصيلة من زي الجمبري كده، أحلى كمان من الجمبري. هنبتدي نشتغل فيه مع بعض. ويلا بينا هنغسله الاول. انا ما غسلتوش لسه، انا بوريكم شكله. هو بيبقى مبطرخ بالطريقه دي، شايفين؟ انا هكسر لكم واحده اهي. شايفين البطروخ فيه ازاي؟ ده البطروخ بتاعه. هنغسله. ده بيتغسل بالشطف كده بميه مره واتنين وخلاص وبالصفه. وهوريكم هنشتغل فيه ازاي. يلا بينا. غسلنا الشكال بتاعتنا بالميه 3 4 مرات لما نزلت الرمل بتاعها وبقت زي الفل زي ما انتم شايفين كده. هنروح على النار بقى هنشتغل. معايا حله على النار، هحط فيها 3 4 معالق زيت بالشكل ده. هنزل ب3 فصوص توم. هنشوح الثوم بتاعنا، احنا دقينه. اللي حابب يقطعه خرط مفيش مشكله، مش هتفرق. هنشوح الثوم بتاعنا بالشكل ده كده. لما تبتدي ريحه الثوم مع البصل تطلع بالشكل ده كده، احنا مش عايزينها تحمر ولا اي حاجه. قلبنا البصله. هننزل بقى على البصله رشه حبهان ولوري مطحونين، معلقه كركم او كاري الموجود، يا كركم يا كاري، معلقه صغيره فلفل، معلقه صغيره كمون. هنقلب البهارات مع البصل والثوم بالشكل ده. هنحط رشه جنزبيل صغيره، وهنحط مع الخلطه دي هريسه شطه، هريسه شطه او شطه عادي من الحمرة بتاعتنا. هنحط معلقه كده، يا معلقه شطه من العاديه الحمرا. هننزل بالشكال بتاعتنا بقى بالتتبيله دي. وهنقلب الشكال بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. انا مش قادره اوصف لكم على ريحه التتبيله، ريحتها طالعه ازاي، ريحتها في منتهى الجمال. وطبعا الشكال بتاعتنا كلها تطعم في التتبيله دي. احنا عايزين الكلام ده يحصل، الشكال تطعم بالتتبيله بتاعتنا. هنقلبها كده. قلبناها كويس في التتبيله بتاعتنا. الشكال هنا معايا قطين مقطعاهم بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، خرط عاديه جدا حطيناها عليها. هنسيبها بقى، هنرش عليها الملح، هنحط الحدق طبعا اللي احنا حابينه.
بالشكل ده، وهنغطي عليها وهنسيبها تستوي في الخلطة والقوطة والتتبيلة اللي احنا عملناها دي كويس جدا، وهوريها لكم. معايا حلة على النار. احنا هنا هنعمل الرز اللي بيتاكل مع الشكال. هنحط الزيت، هنحط ربع كوباية زيت، هنحط 4 معالق شعرية او 3 معالق حسب انتوا بتحبوها كتيرة او قليلة. هنحمر الشعرية بتاعتنا. هنسيب الشعرية بتاعتنا تتحمر، وهنشوف الشكال مع بعض. بتغلي اهي زي ما احنا شايفين، سايبينها على النار شغالة. الشعرية بتاعتنا بدأت تتحمر زي ما انتم شايفين، شايفين اللون. هنقلبها، هننزل بالرز بتاعنا، هنقلب الرز مع الشعرية. هنسيبه يتحمر، وهنروح مع بعض نعمل خطوة عشان هنحطها على الرز. هنا بصلتين كبار مفرومين، هحط عليهم فصين توم مطحونين، معايا هنا كمون، فلفل، حبهان ولورا مطحون، جنزبيل، كاري، كركم. هننزل بكل البهارات بتاعتنا دي على البصل، وهنحط الملح للرز. احنا بنحط يعني زي اكن احنا بنحط الملح بالظبط على الرز. هنحط الملح اللي هنحطه على الرز هنحطه على البصل. وهنيجي هنا هنروح جايبين التتبيله دي بتاعتنا مع البصل، وعاملين البصل فيها، خلطين البصل كله في التتبيله بتاعتنا دي زي ما انتم شايفين كده، عشان كل البهارات تدخل جوه البصل بتاعنا. هنروح على النار مع الرز بتاعنا، هنقلبه كويس جدا. احنا بنحمص الرز دلوقتي مع الشعريه عشان يطلع مفلفل، سايبينه بتحمص كده. الرز بتاعنا اتحمص زي ما انتم شايفينه بالشكل الجميل ده. شايفين مفرول ازاي؟ شايفين هو كده اتحمص. هحط عليه معلقه صلصه، وهقلبه بقى، واقلب معلقه الرز صلصه. هنقلب معلقه الصلصه في الرز بتاعنا بالشكل ده. عايزين الصلصه تختلط كلها بالرز. هننزل بالبصل بتاعنا اللي احنا عملناه مع البهارات بالشكل ده على الرز. هنقلبه بقى كويس جدا كده. دوقوا بقى طعم الرز ده كده بالبصل وادعولي. دعوة كده تكون جميلة كده بعد ان شاء الله ما تاكلوا الاكلة الجميلة دي.
اقلب كله. هنسيبه كده يتشوح دقيقتين مع بعض مع البصل، وهنحط له الميه بتاعته مع بعض. احنا سيبنا الرز بتاعنا يتحمص بالشكل ده. شايفين الفلفله بتاعته. هنحط بقى عليه الميه، ميه تكون سخنه بتغلي. انا عامله رز مصري عادي. اللي حابب يعمل الطريقه دي برز بسمتي عادي مفيش مشكله، بيبقى جميل جدا برضه. حطينا كده الميه، غطينا بقى الرز وهنغطي عليه وهنسيبه يستوي. بتاعتنا بتغلي على النار بقالها تقريبا 10 دقايق، احنا 5 دقايق وهطفي عليها خلاص. هي كده استوت. هي ما بتقعدش اكتر من 10 لربع ساعه بالكتير، من 10 دقايق لربع ساعه. 10 دقايق هسيبها 5 دقايق وهنطفي عليها. زي ما انتم شايفين شكلها اتحول للون البنك ازاي الجميل ده. شايفين؟ وطبعا احنا ما بنحطلهاش ميه خالص، هي بتنزل ميتها. الرز بتاعنا الميه اللي اتشربت منه بالشكل ده، شرب الميه. هنقلبه. احنا طبعا مقللينه الميه بتاعته، مقللينها خالص عشان احنا حاطين بصل، فالبصل بينزل ميه، يقوم الرز بقى ايه ما يبقاش ايه بايش. احنا قللنا الميه بتاعته عشان فيه بصل وفيه بهارات والتتبيله الجميله اللي انتوا شايفينها ده. شايفين الرز؟ هنوطي عليه بقى وهنسيبه يستوي بالشكل ده. ده شكل طبقنا بعد ما غرفناه بالشكل اللي انتوا شايفينه كده، حاجه كده في منتهى الجمال. ده الشكل النهائي للشكال. هنا غرفنا الشكال بقى مع الرز، عملناه مع بعض. انا هعرفكم الشكال دي بتتفتح ازاي. هي ليها طريقه فتحه معينه في الاكل. هنجيب واحده، هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنجيب واحده، هنروح شايلين لو بالمقص، لو احنا هنقص هنجيب المقص، هنقص الطرف كده بتاعها ده عشان ايه ما نتعورش كده. هنقص الطرفين، واللي عايز يعملهم بايده مفيش اي مشكله. هنيجي هنا على الطروف بتاعها كده، الطروف بتاعها كده هنقشر زي ما بنقشر الجمبري بالظبط، بس خلوا بالكم لان قشرتها بتبقى ناشفه شويه عن الجمبري. هنقشرها كده بالطريقه دي، بقول بالشكل ده كده بالراحه، بتتشال وبتتقشر بكل سهوله زي ما انتوا شايفين. ده الفص بتاعها، ده الشكل بتاعها بعد ما اتقشرت. شايفين البطروخ؟ هي كلها بطروخ اصلا. شايفين؟ حاجه كده في منتهى الجمال. طبعا بتتاكل مع الرز بتاعنا، الرز اللي احنا عملناه مع بعض. شايفين الفلفله بتاعته الرز وجماله؟ شايفين الرز والتتبيله بتاعته وريحته؟ مش قادره اوصف لكم الاكله دي ريحتها عامله ازاي. نفسي تكونوا هنا معايا وتدوقوا الاكله دي، وباذن الله تجيبوها وتجربوها وتعجبكم وتمشوا بنفس الخطوات دي، وبألف هنا وشفا.